السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه. اليوم ان شاء الله فيديو فيه مجموعه ديال افكار وحيل منزليه وتدابير، يعني غادي تفيدكم ان شاء الله. بغيت نسولكم واحد السؤال: علاش ما كتشوفوش فيديوهات ديال الطبخ؟ راني نزلت لكم فيديو البارح فيه كيكات لي رائعين جدا جدا صراحه، كنصحكم تجربوا هادو بلا نقاش، لانهم فعلا انا بعدا عجبوني بزاف. الفيديو في صندوق او الوصف عندي هنايا الكاوكاو، ارخص كاوكاو كيتباع هو هذا. غادي نقيه ديما، هذا ما كيخطانيش صراحه. غادي نحيد منه دوك الحبات اللي ماشي زوينين صافي، وغادي نعمرو بالماء. غادي تشلوه مره وجوج وثلاثه حتى كيتنقى هذاك الماء، ومن بعد فغادي نصفيه منه. بعد ما شللته فغادي نجيب الملحه، غادي ندير واحد شويه غير شويه ديال الملح هكا، غادي نخلطهم مزيان وغادي نجيب لاطا كتدخل الفران هكا، وغادي ندير فيها هاد الكاوكاو او الفول السوداني بالنسبه للناس اللي ماشي من المغرب. غادي نوزعو بحال هكا وغادي ندخلو للفرن حتى يتحمر ونعاودو نتلاقاو. ما قدمت لكم الفيديو ديال استعمالات رائعه للمسل الاقتصادي، فبزاف الاخوات قالوا لي بلي الا قشرنا به البصله فغادي يحفى، فانا كنقول لكم هذا هو الحيله اللي كنستعمل ليها ومازال لحد الان ماضيه بزاف. فكناخذ غير الجيلكس ديال السلك وكنضربها ليا بواحد مولاتي الحكه من هنايا، كنحكها مزيان فراها كترجع ماضيه. وديما انا ما بقاش كنستغنى عليها صراحه في البصله، ما بقاش كتجيني ديك التقطيعه ديال الموس. هانتوما غير جربوا وردوا عليا الخبر صافي، وراه كترجع ماضيه. الا كانوا عندكم وليدات صغار فراه غادي يخملوا لكم هاد البلاكارات ديال الكوزينه، كلشي غادي يرحل فغادي نقترح عليكم انكم تجيبوا هاد اللاستيك هذا. بلاتي نثبت الكاميرا، جيبوا هاد الباندات هادو ديال الشعر ديال البنيات وكتدخلوا من هنايا بحال هذا الشكل، كتدخلوا من هنا ومن هنا بهذه الطريقه هذه. كنتمنى تكون واضحه لكم بحال هكا، وكتدخلوا هنا من تحت وهنا من تحت. فراه هما كيحماقوا كيفاش يفكوا لانه ما كيبغيش يحيد ليهم، وصافي كيعطيوه الثقه وكيمشيو يقضيو شغل اخر. بعد ما طحنت معكم الثومه غبره اللي حضرنا في الفيديو السابق، الرابط في صندوق الوصف. فهاد الطحانه ديال العطريه واخا غسلتها يعني بمعجون الاواني ودرت فيها الخل وجافيل، فبقات فيه واحد الريحه يا سلام. فطحنت فيها قطع ديال الخبز اللي كان يابس، حصلت بعدا على لا شابليو اولا الخبز المحمص. و هاد الحيله هذه فراها ما غاديش تخلي فيها الريحه نهائيا صراحه، كتمشي الريحه ما كتبقاش. فكنصحكم الا طحنتوا اي نوع ديال التوابل وما بغيتوش يلفق لكم في نوع اخر مثلا، فما عليكم الا طحنوا فيها الخبز اليابس، فراه صافي كتولي كانها جديده. وهذا الخبز هذا اجيو نستعملوه. بالنسبه لسمك السردين فإلا بغيتو تقليوه كنقترح لكم انكم تستعملوا لا شابلور او لا الخبز المحمص، كيجي به رائع جدا. انا ديال الطريقه اللي كندير كنشد مقلاة وضعت فيه واحد الكميه قليله ديال الزيت، غادي ندير لا شابلور فوق من الحوت ديالي بحال هكا، وغادي نبدا كنستفو في المقله بهذه الطريقه، ما كيستهلكش ليا بزاف ديال الزيت. تصوبوا بطاطا مقليه او بطاطا فريت بلا ما تشرب لكم الزيت وتجيكم مقرمشه، فما عليكم انكم بعد ما تقطعوها على شكل طولي بحال هكا كتزيدوا عليها ملعقه ديال الملح والخل اللي هو مهم بزاف باش انه كتحيد منها ديك النشا اللي كتكون فيها وكتخليها انها كتجي مقرمشه
وكتجي ما معجناش. غادي نخليها ترقد في هذا الخليط ديال الماء مع الخل والملحه واحد 5 دقائق. بعد فانا صفيتها هكايا كما كتشوفوا، فنزل منها بزاف ديال النشا. دابا غادي ناخذ واحد البلاستيكه عاديه بحال هكايا، غادي نوضعوا فيها البطاطا بهذا الشكل. ليها واحد الكميه ديال دقيق الفرص اولا اللي متوفر عندكم صراحه، وغادي نخلطوا هذه النكهه هذه مزيان. من الافضل انكم تستعملوا بحال هكا كسرونه اللي هي غارقه باش انكم تقليو فيها، كتجي صراحه احسن من المقلاه. ما كنجهدوش عليها العافيه بزاف باش ما كتحرقش وتبقى لينا خضره من الداخل، العافيه تكون متوسطه. وغادي نخليوها تقلى على خاطرها. كما كتشوفوا ضروري انها تكون مغطيه بالزيت. الحيله اللي دائما كنستعملها اللي شاركتها معكم واحد المره، وهي الغطاء ديال الطاجين باش كتهبط لينا ديك الزيت كامله لتحت. كتشوفوا في البطاطا كتجي شاده في راسها، ماشي لاويه ما حتى شي حاجه. يا سلام، كتجي رائعه جدا. كنصحكم انكم تجربوها بهذه الطريقه اللي وريتكم. حاجه تنظفوا بها الالات الكهربائيه ديالكم وهي الخل، كينظف وكيعقم في نفس الوقت. غادي نوضع هنايا واحد شويه في واحد المنديل، وغادي ندوز على اي اله عندكم فراها كنظفها وكترجع جديده. فمره على مره ندوزو لهم مسحه باش ما كيتعلكوش وما كيجيوناش صعاب نهار كنبغيو نمسحوهم، يعني كيلقاوهم يعني نضافين. هو صراحه هذا الروب واخا ما صدقش ماركه الاصليه، فالله يعطيه الصحه كيطحن مزيان. حتى اصعب الحوايج طحنهم ليا مزيان. اللي بغات معلومات عليه الفيديو في صندوق الوصف. حاجه اللي كتبرزط مع الاجهزه المطبخيه فهو مسلوكه ديال الضو، فكتجي ديريها في الدرج ديالك فكيبقى هذا الشيء خارج وتقدري تسدي عليه المجر. فباش نتهناو من هاد المشاكل كلها هذا هو اللي كنستعمل انا. هادو ما كنرميهمش تلقايهم في جميع الالات اللي عندهم بريز، كتلقاني دايره لهم هاد الفكره هذه، وصراحه جاتني عمليه وقضيه غلط. فكنلوي السلك على هذه الطريقه وكندخلو في وسط من هاد الرولو، وبهذه الطريقه فكيبقى عندنا السلك اللي هو محفوظ، ما كنخافوش اننا نسدو عليه شي باب ولا شي حاجه وتقطع وصافي. بعض الاخوات كانوا خلاو ليا في التعاليق ان عندهم مشكل في الغساله، وهو ان الملابس كيتشابكوا ليهم. فالحيله اللي كنت كنستعمل فاش كانت عندي غساله اللي عاديه، وهي كناخذ مثلا تريكو بحال هكا وكناخذو كنربط ليه اليدين ديالو غير ربطه وحده بحال هذا الشكل هذا، وكنديرو في الغساله. كذلك السريولات حتى هما كندير لهم نفس العمليه بحال هكا، كندير لهم غير ربطه وحده فقط في النص. فبهذه الطريقه راهم ما كيتشبكوش نهائيا. صراحه هذه الحيله هذه كانت نافعني بزاف، ولكن في الغساله الاوتوماتيك فهذا المشكل غير مطروح. والمساند الرسمي ديالي وهما البروسات صراحه عندهم فائده كبيره، هو كيخليو بعدا الحوايج كيتحركوا في الغساله وكيوصلهم يعني المسحوق، وزائد انهم تيتحيدوا منهم البيطاش. صراحه الا جربتم على المده غادي تلاحظوا الفرق. هو الكوكون بعد ما خليته حتى برد راه تحمر، فراه كيجي تماما بحال ديال مول الزريعه بحال في المطبخ. غادي نوضعو في هاد القرعه ديال الزجاج وكنخليه هكذايا في البلاكار. انا هادو هما المساند الرسمي ديالي مع الوليدات.
وحده ديال الكاوكاو، وحده فيها التمر، وحده اخرى كندير فيها الزبيب، هذاك راه ساهله. فوقت ما جاو عندي ماما فينا الجوع كنجبد ليهم قريعه، ديروا يديكم بحال هكا كنكب لهم شويه ديال الكاوكاو وشويه ديال التمر وشويه ديال الزبيب. و راكم عارفين الكاوكاو كيسد الشهيه يعني كيشبع، فكيقضيو ليهم الغرض. كنوضع عليه كذلك في هاد العلبه ديال المدرسه، كندير له واحد شويه هنايا. راكم عارفين الوليدات مع كتوصل ديك العصره هكذا كيبدا كيجيهم الجوع، فكياخذوا شويه ديال الكاوكاو كيشبعهم. وانا هادو هما الحين اللي كندير، ما كنشريش نهائيا حاجه ديال الزنقه. الا بغيتوا افكار وحدين اخرين ديال البوت ديال المدرسه خليوها ليا في التعاليق ونشاركها معكم ان شاء الله. وكنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى هاد الافكار اللي اقترحت عليكم ان شاء الله يكونوا مفيدين لكم، وديما ما تنسوش ليا اللايك والاشتراك اللي كنتو جداد في القناه. مرحبا بكم، يلا خليتكم على خير، بسلام عليكم.